بسم الله الرحمن الرحيم. خوكم مروان البرنس من صفاقس. انا حبيت نقول كلمة: الاتحاد العام التونسي للشغل، لست وحدك، مستحيل باش نخليوك وحدك ضد الطغيان، مستحيل ننساو بطولاتك وننساو امجادك ووقوفك مع الحركة الوطنية من قبل حتى الاستقلال. تونس قاعدة تتعرض الى اكبر مشروع واكبر حمله، مشروع خاص، وحطوا من تحت منها زوز سطور. المشروع الخاص هذا يقود قيس سعيد لتشليك كل مؤسسات الدولة وآخرها الاتحاد، كما شلك القضاء، كما شلك عمادة المحامين، كما شلك الصناعة والتجارة، وتوا إخضاع كل إنسان تسوله له نفسه باش يعرف قيس سعيد، التجريم، تشويه المعارضين، تخوين المعارضين، اعتقالات، اختطافات، ما صارتش حتى في العهد الاستعمار الفرنسي، لا لشيء، لتقوية سلطة قيس سعيد وقبضة قيس سعيد على السلطة وانفراده بالرأي والاستبداد. أنا حبيت نقول كلمة قيس سعيد في أذنك. شوف، احنا رانا ما نخافوش منك وما نخافوش من حكومتك، ما دام احنا شادين في الديمقراطية وشادين في التعددية وماناش غالطين، ما نخافوش منك، ومستحيل ننصاعوا الى رايك. مش ماناش مجبورين باش نغمضوا عينينا ونسكروا رضينا باش ترتع فيها وحدك. تونس فيها رجال. انت كي جيت الحكم جيت على خاطر ثم ديمقراطية. الصندوق اللي طلعك كان صندوق ديمقراطي، وانت تحب تستبد بالراي، وهذا مستحيل يصير حتى على الجثث نتاعنا. وانا نعود نقول كلمة لكل مؤسسات دولة، على راسهم الاتحاد العام التونسي للشغل: احنا الكل معاك، يد واحده، معاك الرجال، معاك النخب اللي تامن الا بالحرية والديمقراطية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.